شويه بهالوقت الشلابيه هاي الليل الكعبيه منعزمها اربع اركان ابو الكعبيه يجينا حبايبنا بعينينا بالطياب انتخينا اهل القدر بهاي الدار انا نادي بصوت الحبايب فوق الخيل الناجايب عليين المراتب او اهل الرتب والنيشان انا اهلا وسهلا فيكم وابو نائل داعيكم والواجب احييكم يا حبايب بالميدان انا هاي الليله لا احمد جينا والوارد ورد او رافق للمسعد تسعد او كل اللي حولك فرسان او صورها هي الفرح انا صدري بهالليل انشارح داوى للقلب انجارح داوى للقلب العيان انا نادي بصوت السواعد مالحين العوايد قصد هالديري قصد وابو نائل إلنا عنوان أنا نادر بوعي الحجيران أهل القوي والثبات يوم العركي والشداد بتلقاهم فوق الحصان أنا على المقصور بنادي البير صوت البحر والهادير قد ما رف جناح الطير بهواكم شي مشوكان أنا يا خيب هذا الرفي يا صالح وحده يكفي بالجليل ومتطفي بتلقاني اروع فنان على يا صالح ما بتكفي في ميزاني كلك كفي بالجليل وبتطفي على نسر محلق بالجنحان انا وزني من وزن الذهب واسمي عالي جبين انكاتب انا اسال ببلاد العرب انا واسال لكل العربان انا بسال ببلاد العرب اللي مثلك من حاسب على اسأل عني بالناقب وبأرض سينا وبحوران على انت وين واحنا وين يا محمود بهد الحين اسمي مدون تدوين في سوريا وفي لبنان على انت مين وانت ايش قعد بتخفش تخفيش مثل الراعب ارض الهيش مفكر حالك في الجنان انا محسوبك دوما راعي للقوافي بإبداعي أنا بدي مد بشراعي على صوب البحر والشطان أنا بدي صالح أراعي وشرب له من انقاعي أنا متاع الحب بتاعي أو لا أحقاد ولا أطغان أنا محسوبك بشرب للبحر وعنده القوة وعنده الأمر وعنده العجز وعنده الصدر لما ينضم للقصدان أنا أعرف لا عزمي قاسي أو ما حد بكسر لا باسي يلي بتغرق بكاسي أو عامل لي فيها قبطان ألا اسمعني يا ابو الكاسي ألا يلي غصونك بقياسي ألا مقياسك مش مقياسي ألا يا محمود بن شعبان ألا بيني وبينك قالوا الناس فرق كبير بهالمقياس كلماتك توجيع الراس وقولي بعدل للأذهان أي محمود لسه ساوي شو أعمل شو أساوي محمود لسه هاوي شو أعمل شو أساوي مع صالح الجلماوي بتطلع ولد من الصبيان ألا يا أحمد اعرف صالح صالح يا ابن مبارح أو نحنا فوق المسارح يا معاركنا الزمان ألا ابن مبارح ولا اليوم بيعطي للفن المنظوم وغنى كأم الكلثوم ومثل فيروز بلبنان ألا مالك بأم الكلثوم شعرك ليس دنو منظوم بدي كسر لك الخشوم وبدي انزل لك الاسنان انا شعري بالساحة منظمة الا الزم لحدودك الزم لو انك بيدي صلدم بتنعم وبتصبح الثان الا والصخر الصلدم بيلين من كلمتنا بالعنين بعمل لك تلاوين بطيب الصورة والالوان انا نينا كل الصخور بهمة بير المكسور ورشينا الميدان عطورة لفل وياسمين وريحان انا نحنا بيوم الميحن فرسان بهذا الوطن دنيا اخر زمن اي عم نحاور بصبيان انا اسأل للعالم عني لما بشعاري غني برقص حواري الجني وبضرب للانس وللجن انا يا صالح منطي صالح بقولوا عنك طالح على اللي بسمع لصالح او ضرور انهن الطرشان الصالح يا القول واضح لما يعلى عالمسارح انت راسب مش ناجح اي راسب بالامتحان انا من عندي كل النجاح عندي كل الانشراح اللي براسك انفتاح راح سكر له بهالميدان انا مالك وماله راسي احساسك مش احساسي بالقوي والسياسي انا عندي جا
الجيوش اللي مليان. الا يا صالح لما تغني اتعلم تلحق فني، كلماتك هني هني انا حافظهن مثل الشرطان. انا فني ما بيشبه فنك، انا يا مخيب ظني وظنك، انا قادر اقلع لك سنك ايوه تروح من دون اسنان. انا اقلع نابيلة بكرة مكان بكنبة شجرة، الشجرة مليانة بثمرة أو فكرة ومعاني وقصدان. أي مالي ومالو نابك، ألا يا محمود بريحابك، أي لا ضيفك شرع بابك ورحب بكل الضيفات. ألا لا ضيفي بابي مفتوح، بدي أكتب لك علوح صوت الشباب المبحوح بس حتى للغزلان. ألا صوتي كل الانشراح، قلبي بوجودك مرتاح، اسأل عني للفلاح واسأل عني للبدوان. ألا عن صالح لما بسأل بيحكوا عنه بتهبل، أبو ليل الموهلهل بيعرفني ماضي الزمان. ألا يا أبو ليل الموهلهل اعقل عقبالي اعقل، حاجة تقعد تتهبل ليصيبك بالراس جنان. ألا مني ما بتلقى أثقل ياللي واصل عالمنزل، قولي من شكلي معصل او صافي وبتنقني الاجران. الا يا ابو الكول المعسول، شو بتغني وشو بتقول، الظاهر انك مصطول يما من الله سكران. الا عالمقسوم تغنى وسير هالليلي بالكعبيه، الا لاهل القادر والتقدير يشوف يعزوا علي. الا نور السعاده منير يا نجوم والماعيه، الا ارجع لعنتر والزير وروح اسال هم علي. ألا بعدك براسك فقير ما عندك عقلانية، ألا شعر اللي مثلك كثير تربوا على إيدي. ألا عندي كل التدابير وسلمني هالقضية، ألا أنت بتنفع للنافير بالعركات الجدية. ألا يا صغير وصغير كثير لا توقع بإيدي، ألا يا محمود بهالتعبير أنت صورة في عيني. ألا ربيتك جوال سرير وهزيتك في إيدي. أيضا الصلحة صالح باشير عند كل الحنية، ألا وارسل محمد نذير رب الطه نبي. ألا لكن هالليلي تحذير لا تتمرجل علي. ألا مرت هد ومرت طير بالسما الفوقانية، إن بصفر بالساحة صافير بتصفي عالأرضية. ألا يا صوتي زائر زائير مثل سباع البرية، أنا صوتي كرمالك خارير صوتي أشبه بالمية. ألا اسمع على صوت الهادير صوت البحر والمي. ألا يا محمود كثير كبير وانت غالي علي. ألا وانت بين العصافير ما انت نيسر يا خي. ألا محسوبك مثل العقبان لما يدور بهالساحة، ألا حط الكلمة بالميزان وعلى الخيل الرماحة. ألا من عند الكول المليان بلساني كل الفصاحة، ألا أهل الرتبة والنشان يا ابو العين اللماحة. بدك وصلك للجنحان وتطير بهالمساحة، ألا رفيت بأعلى سحبان فتح للضيف الراحة. ألا أنا عاشقك شفقان يا محمود بصراحة، ألا عصالح دوما بشفق وبقلبي كل الحنين. أي وصحى مع صالح تشرق يا محمود بهالتلحين. ألا اصحى معاي تعلق، ألا بعمل لراسك طحين، اتأكد بكاس بتغرق يا قاصد لا عنا هين. أنا واللي مثلك تعلق على الحافل عالميلان، أنا بعمل للفرح رونك لما بنزل عالميادين. أنا بعده غصنك ما ورق أو يا نازل عالبساتين، أي إيلي جمهوري صفك أي أما منك زعلانين. أنا بإيد الثلج بيعرق أو بشعله نايارين، أنا لسه ليلك ما أخفق يا محمود بهالتدوين. ألا قابل مصالح يخلق اسم شاعر للبلدان، ألا يا محمود بهالتعبير هاد الصورة المليانة. ألا غنانا ويا جناح الطير احمل حلو المعاني، ألا عدرو بالسعادة يسيروا كل احبابك فرحاني. بهوتنا الأمر العسير بعد القسوة الياني، ألا هورنا كل الأمور يا محمود بهذا الدار. ألا اسأل عني للهفران بدير كفر كمان، ألا غنانا وطاب الأبيات وكل الحبايب عنا. ألا بيت الحرز الله بالذات ذولا نحسبهم منا، ألا عنا القوة والثبات بالكعبيه بموطننا. ألا وصلنا للمعجزات ومن عنا الظهر الجنة، ألا معكون لنا المهمات يا حبابي في ذمتنا. أي نعم الراحة بالصحة وحي الله بالغانمين يا